باه نبسطوا لغه كره القدم للمشاهد. قبيل الشيخ مصطفى بسكري تكلم على الديسبوزيتيف. الديسبوزيتيف هو تموقع ما هو الا في بدايه اللعب الرسمي، والاكيد هو في التنشيط الهجومي، وهو كيف تتعامل لما تحول من الحاله الدفاعيه للهجوميه ومن الحاله الهجوميه للدفاعيه. نبداو بالحاجه هذه. شوف الكره هنايا، شوف التباعد تاع الخطوط بين وسط الميدان تاع المنتخب الكاميروني والدفاع. شوف هنايا علاه قلت لك قبيل في بدايه الحصه، قلت لك دي فوت مينيم. شوف الثلاثي تاع الهجوم تاع ثلاثي وسط الميدان تاع المنتخب السويسري، 1 2 3. وطريقه النظر او زاويه النظر تاع رباعي او خماسي وسط الميدان دائما هنا ما كانش واحد شاف باللي كان وراه اللاعب. لو يمرر هذا اللاعب تمريره نسميوها احنا تمريره اللي كسر الخطوط، راح يكسر خط في 5 لاعبين. الاخ ابراهيم زيد شوف لنا عطينا مخرج هشام ابراهيم صوره اخرى. شوف نفس الشيء، نفس الخطا، 1 2. شوف كيفاه خلاو لما بداو بالخطه تاع 4 5 1. زيد شوف الاخ ابراهيم. اعطينا صوره ثالثه. شوف الان هنا الضغط كيفاه كان. شوف هنا مداير له ماركاج، هنا غلق زاويه التمرير، هنا كان دار له ان بريسينغ. لما تشوف الكره حتى ما عليه ان تمريرها الى حارس المرمى. نفس سيستم دو جو تاع سويسرا، منتخب سويسرا، وهو ارغامه على لعب الكرات الطويله. شوف الاخ ابراهيم زيد، شوف نلاحظ ان بريسينغ، جا بريسينغ تمريره راح حارس المرمى. هذا يعني هذه تفسر الاحصائيه اللي تكلمنا عليها منذ قليل، انه المس كرات. هذا الاحصائيات اللي ولينا عليه تاعك، المس كرات، لانه المنتخب السويسري هو الذي حتم عليه على اللعب الوراء. زيد كمل الاخ ابراهيم. شوف هنا نبداو. هنا الحاجه اللي حبينا نتكلموا عليها، شوف المسافه الموجوده بين خط الهجوم وخط وسط الميدان تاع المنتخب الكاميروني. ما حتى ما عليه، ما كانش صانع لعب اللي يجي يدي الكره من هنا حتى ما عليه الى لعب الكرات الطويله. وهنا المنتخب السويسري هذا الاسهم هذه نورمالمون هذا يكون في المكان هذا وهذا يكون في المكان هذا، خطا في التموقع ايضا. زيد الاخ ابراهيم. تفضل. هنا شوف هذه في 10 دقائق لعب. 10 دقائق. الخطا الذي وقع فيه المنتخب الكاميروني، الذي حتى لما يديروا لهم ضغط عالي كانت كرات طويله نحو الثلاثي. شوف المكان هذا، احنا نعيطوا لها لا ترانزيسيون، التحول من الحاله الدفاعيه للهجوميه. ما كانش سند، دائما 3 مهاجمين وما كانش السند من الوراء. اين هم وسط ميدان المنتخب الكاميروني؟ شوف الاخطاء مينيم اللي تكلمنا عليهم، اخطاء بدائيه. زيد تفضل. في كاس العالم هنا لما نشوف حركه لاعب الكاميرون، شوف كيف عمل بيده الى الامام، لانه هنا تفطن. شوف في الدقيقه 13 تفطن المدرب التقني السامي تقني نهبطوا له المنصب سونغ، تفطن للامر. اصبح مد اوامر الحارس المرمى انه لا يمرر. اصبحوا يلعبوا كرات مباشره. شوف الوضعيه تاع اللاعب كيف كان يقول. زيد الاخ ابراهيم. زيد الاخ ابراهيم. زيد صوره اخرى. زيد صوره اخرى. شوف هنايا في نفس الشيء كيفاه البعد تباعد اللي تكلم عليها الشيخ قبيل مصطفى بسكري تاع المثلثات. ما يقدروش يشكلوا مثلثات هنا، لانه نورمالمون كاينه هنا علامه استفهام، وراح المدافع الايسر اللي يدير التفوق العددي من الجهه هذه. ولا يكون في علم المشاهد انه الاثنين هذو لما كملت لاكسيون. شوف هو معنا الاخر المخرج، شوف علامه استفهام، وراح الظهير الايسر، وراح المدافع الايسر. وشوف هذو اللاعبين ثبتوا في مكانهم وخلاو هذو ضد 1 2 3 4 5 مستحيل يسجلوا. واضح. تفضل. زيد صوره اخرى. هذه في الصوره. شوف الوضعيه تاع لاعبي المنتخب الكاميرون، شوف الوضعيه تاعهم لما يفقدوا الكره. ما يديروش، يعيطوا لها باللغه الفرنسيه لا كونتر بريسيون، ما يحاولوش ينزعوا الكره في منطقه الخصم. شوف الاتجاه تاع النظر تاعهم وزاويه النظر والزاويه تاع الجسم. دائما من يفقدوا الكره يروحوا يسي بلاص في المكان تاعهم وينتظروا الخصم، اي لعبوا بطريقه دفاعيه. واضح. تفضل. صوره اخرى. هنا هذه اللي حبيت نقولها. هنا يعيطوا لها، احنا هذه يعيطوا لها لو بريسينغ اورينتي، الضغط الموجه. شوف الضغط الموجه، كانوا المنتخب السويسري يستعمل عامل هو ادفيرسير بالنسبه للمنتخب الكاميروني، وهو خط التماس. لما تكون الكره على الجهه اليمنى كانوا يستعملوا خط التماس، يضغط هذا يضغط هنا، هذا يضغط هنا، هذا يضغط هنا، وهذا يغلق زاويه التمرير لحارس المرمى.
هنا الهدف، الفرق بين الضغط تاع حارس المرمى تاع قبيل والضغط تاع دوكا، الفرق بيناتهم انه الضغط الاول كان من اجل ارغام حارس المرمى لعب كره طويله، لكن الضغط هنايا لو بريسينغ اورينتي كان الهدف تاعو نزع الكره في اقل وقت ممكن. واضح تفضل صراحه. اخ ابراهيم. شوف هنايا المنتخب، هنا المنتخب السويسري كيف المنتخب الكاميروني كيفاه ترك هذه زيد كما زيد شوف المهم المشاهد، شوف هذا اللاعب وهذا اللاعب، هذا بعد تصحيح خطا المنتخب الكاميروني لو ميليو ريكوبيراتور والديفونسور. ارجعنا للقطه اللي قبلها، شوف هذا المدافع خرج للمهاجم، لما خرج ليه شوف المساحه اللي خلاها. هنا نعيطوا لها المرونه التكتيكيه. شوف المدافع تاع المنتخب الكاميروني اللي هو ماشي مدافع، هو وسط ميدان دفاعي اللي هو لاعب نابولي انغيسا، كمل لاكسيون. شوف واش دار، ولا للمكان تاعو ومن بعد تبادلوا الادوار. اذا نسحب اللغه تاعنا قال له سي بون جي ريكيب، يعني عوضت لك المكان تاعك ولي للمكان تاعك. هنا شوف الطريقه المنتخب هذا اللي فاز علينا في البوليده، شوف لو بريسينغ تاعو كيفاه يدير ان بريسينغ تاع دي جوار تاع اصاغر، اخطاء بدائيه. شوف لو بريسينغ هذا اللي درت له علامه استفهام، شوف كيفاه دار لو بريسينغ لازم ديرو اون جروب اكيد، ما ديرش وحدك، ماشي واحد يديسيدي يدير. شوف كثافه راح وحده دون زيد كمل. شوف الكره، شوف جرح لحارس المرمى، شوف هذا اللاعب اللي درنا له علامه استفهام، شوف المسافه اللي خلاها بينه وبين هذه، وانا متاكد 1000% انه هذا اتخذ القرار لوحده، لانه مستحيل دير بريسينغ وحدك وتروح مباشره تضغط. تفضل. هذه صوره اخرى، هذه ستون اكسيون دارها التقنيه الشيخ، مو دار هذه هنا نعيطوا لها المساحات النسبيه لي دومي سيرفاس. شوف اللاعب هذا كيفاه مشى، راح دوموند الكره، سحب معاه المدافع، كمل الكره. شوف اللاعب هذا كيفاه يوتيليزا، كمل. شوف الاخ ابراهيم، عاودوا لي لاكسيون. هذا في الاستمرار لاكسيون، هذا طلب الكره هنا واستقبلها، هذه يعيطوا لها لي ديمي سيرفاس، لانه في الدقيقه 29 صعد المنتخب الكاميروني وإلا يوتيليزي لي زيسباس هذو، لانه هذا الناس باش يكونوا يعرفوا هذا سي المدافع الايمن. شوف المدافع الايمن وين صعد المدافع الايمن، سحب معاه المدافع الايسر تاع الخصم، هذا لو ستوبر تبع الجوار وترك مساحه اشتغلها هذا وسط الميدان الدفاعي. زيد صوره اخرى. هنا الشوط الثاني الدقيقة 55 ماذا حدث وكيف سجلت المنتخب السويسري؟ المنتخب الكاميروني تحت قيادة سونغ في الشوط الثاني إلى أتاكي، يحاول يدير البريسينغ، بصح لما دير لو بريسينغ لازم تكون عندك كما نقولوا الخطة اللي تتبع هذاك البريسينغ. لازم يديروا لو مو هذا اللي راح نقوله لك، الامتطاط الدفاعي. ما معناها لما يصرى بريسينغ لازم الدفاع تاعك يطبع لي ميليو تيران. شوف ضغطوا نفس الطريقه اللي استعملها المنتخب السويسري، ضغط، لكن الخطا اللي يقع فيه انه ما كانش السند الدفاعي دائما وسط ميدان تاع المنتخب السويسري وحده. زيد شوف الاخ ابراهيم كمل. شوف صورة هذه الحاله الاخيره نفس الشيء، داروا بريسينغ اورينتي. شوف اللاعب هذا دائما من يديروا البريسينغ ينساو لاعب وحده، هذا هو اللي دائما يخلق تفوق عددي ويروحوا يهاجموا، وهذا ما ادى الى تسجيل الهدف. لو لعبوا بهذه الطريقه جابر امامنا، لا ما لعبوش امامنا، لانه امامنا كانت عامل النتيجه، لانه اصعب نتيجه في كره القدم هي انك تفوز الاكستيريور، لانه المنتخب الجزائري فاز، لانه كي تجي في الميدان تاعك راح تخمم بطريقتين، هل نهاجم نزيد الهدف الثاني والثالث نقتل المباراة، او لو نهاجم راح نترك فراغات، او ندافع نستقبل العبء تاع المباراة. هذا هو لو بروبليم. هذا لا تعجبت منه. اما من بعد في الدقائق كيف هذا لا تعجبت منه. هذا نورمالمون هذا هو اللي يكون مع هذا باش يكون لو بريسينغ تاعو ماهوش مدروس، لانه البريسينغ ناس يتخدموا سنوات وسنوات، راهي تكوين ولازم لازم تكون المدرب هذاك عندك التقني يعني اخفق. اكزاكتومون. وسي بور سا ومن بعد في الدقائق الاخيره في الدقيقه 75 و80 دخل اللاعب ابو بكر واصبحوا يلعبوا كما اللعب اللي لعبوا ضدنا في مباراه البوليده، اصبحوا يهاجموننا بالكرات الطويله والراسيات التي ادت الى تسجيل الهدف. واضح. شكرا.